أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان. سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله بارك الله فيكم. ما شاء الله اللهم زد اللهم ارض راس فرمان. ما شاء الله. الله سبحان الله. مرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. سبحان الله فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. سبحان الله سبحان الله فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله فبأي آلاء
سبحان الله سبحان الله يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله سبحان الله ما شاء الله فبأي سبحان الله فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله سبحان الله وله